السلام عليكم جماعة. المهم هذا هما les fichiers اللي راكم تيليشارجو فيهم. نحتاجو قبل هذا الشيء، قبل هذا كي نفتحو ال dossier نوجدوه كيما هاكا، نحتاجو loopMIDI comptable version هذه، Image-Line، ال Purity، ال HyperSonic وال Kontakt. هذا هما اللي نحتاجوهم باه ما يقوليش programme ما باش يخدم لي ولا هو. المهم كي تانستالي هادو صوالح، اول حاجه نروحو loopMIDI. loopMIDI حتى كي تفتحو تلقاه هاكا، تا واش تبدلو هاكا، يولو عندك زوج، كي تزيد واحد اخر يولي un deux، وهذا فصيح، هذا تولي عندك ال un و deux. Bon هذه نبلوه، و من بعد هنايا ديرلو هاكا يولي toujours يخدم. Auto start loopMIDI، تكوشيها وخليها، كل ما تطفي الميكرو تشعل تجيك tableau toujours هاكا ما ديمارا، فكي يشعل في البيرو تصيب هاكا فيرميه. ولا تبغي تخدم به manuel تقلعها، تولي كل خطرة تفتحو قبل ما تكماسا في ال arrangeur comptable، تفتحو هو الاول. كيما انا عندي مخليه toujours مفتوح، toujours يخدم، باه كي نجي نخدم نطلع ال arrangeur وبعد تزيد comptable. المهم كي نريقل comptable تاعي loopMIDI، عفوا loopMIDI، نروح لل comptable، نفتح ال comptable، هذا comptable réglage comptable نفتحو، ما نروحش هذا ولا هذا ولا هذا، نروح réglage comptable. المهم اول حاجه نجي هنايا ندير ASIO FL Studio ولا ASIO، واللي عنده carte son يدير la carte son، معناتها انا ندير هذه وندير OK، ندير OK قبل ما ندير، وندير OK. نعم نجي هنايا réglage audio record، تصيبو نتايا MIDI كذا كذا، المهم تكوشي هذه برك اللي تصيبو مكوشي واحد اخرين نحيهم. تجينا ال audio format 64 تكوشي هنايا ميكروفون هذه، تزيد تروح لهنايا tools MIDI device، تشعل هي هذه برك MIDI loopMIDI pour un input، ما تروحش ال out. ال out باش نخدمو بها في ال arrangeur، غادي نخدمو بها في ال arrangeur، وال in نخدمو بها في ال comptable. ودير لها yes هنايا clock OK. هذه علاش نديرو لها yes هنايا؟ كي تبغي دير ال FL Studio ولا تخدم بها تزيد ال FL Studio، معناتها هذه تكزيستي، clock تكزيستي، كون تقلعها ما تكزيستيش، تخليها هكا yes OK. هيا وتجي هذه ديرها 5، هاي هذه بي، هذه 120 BPM ديرها 5، وتروح واش تصيب هنايا؟ هنا تصيب صوالح تاع الميكروفون، هنا نحتاجو ال Auto Tune 4، نحتاجو ال Auto Tune 4، نحتاجو l'image اللي نتاع ال FL Studio، هنا هذا الميكروفون تبغي ديرهم، تبغي كلمة ماشي ديرهم، اللي بغا يديرهم يديرهم، اللي مبغاش يديرهم ما يديرهمش، يطفيهم ينحيها، يا ولا quit ولا يبلعها منا ولا منا. هاي وين Purity ال fond تاعو راه مخدوم، ال fond تاعو راه مخدوم تخرج فيه كاع. زايد عندنا ال son DrumKit ال HyperSonic راه هنا، ها هنا ال HyperSonic. C'est bon، مخدوم هاكا GM on، وهذو وحدهم وهذو les accords يديمارو وحدهم. كي دير style يديمارو وحدهم. قاعد ديرو vide، تمحيهم قاعد، تمحيهم منا ويديمارو وحدهم، يكتبو وحدهم. علاه؟ لان انا شاعلين هنايا GM on ورانا دايرين program change. هاي المهم هذو كملنا معاهم ثلاثة صوالح، كملنا معاهم. باقي لنا ال son و drum kit. في ال son باش ندير les drum kit، باش ندير Kontakt تاعي. قبل ما ندير ال Kontakt تاعي نجو وني داير فيديو كيفاش تدخل les VST في Cantabile بلا ما نعاودها لكم. جينا ندير Kontakt، ajouter les sons تاعي، oui. نصبر ما شكون تقلقو يبلوكي تاع شي كاع الخدمة تعبت فيها. ايوا c'est bon، fermer، نزيد Kontakt هنايا. Kit oui، fermer هنايا، هاوليك. ونعاود ندير sauvegarde تاعي. مثلا انا ندير sauvegarde، غادي ندير sauvegarde، معليش réglage هذا كيبقى لي خليه. وهنا ندير réglage deux، معليش باش تفهم. نفيرميه، donc نفتحو ال Arranger. ال Arranger هنايا اللي نشوف لكم ال MIDI port. هنايا ها هو ال USB تاعي، نتوما كي تلقاوها غير unknown، loop MIDI 1، loop MIDI 2، هذا وين. هنايا في ال MIDI in نديرو كيريك ال USB اللي عندك واش الاسم تاعو سيليكسيونيه. وفي ال MIDI out هنايا نديرو loop MIDI port 1، وهنايا ندير XG وندير start. انا بين نقسم ال clavier تاعي، هنا تصيبها سيط، هنا تصيبها هاك، ناكل في ال synthé تصيبها هاك، معناتها مطو ما يزيدش. donc انا نقسمو، نزيد في النص سولو، نزيد نطول، ها قدم صافي، طولت في l'octave تاعي تاع السولو باش نقدر نلعب مرتاح وال fond normal، les accords عادي، les accords نحتاج غير octave واحد. اش بغيت نزيدكم برك نسيو انا est-ce que يخدم ولا لا. وين راهي عندي هنايا راه يخدم. donc نروحو نطلعو Cantabile تاعنا اللي خدمناه، ها هنا réglage deux، كليكو عليه deux fois. راهي تشارجا هنايا، صبرو. صايبو هنايا نروح نبدل les sons تاعي بال clavier. غادي نسيي rythme، نسييكم rythme، نعطيكم مثلا rythme راي. ما بدلت حتى حاجة، ما درت لا طلع يعني تجيك ال rythme مخلط، ما يتمشاش، ما يتبانلكش normal. دير له هاكا. نحط les accords تاعي. هذه هي. المهم هذه هي الخدمة، ما هي حاجة صعيبة ما والو، كاش حاجة ولا تبع la vidéo bien. المهم c'est bon خاوتي، السلام عليكم.